فيديو النهارده بقى بجد عايزه اقول لكم بجد منقول في حته تانية خالص. النهارده هنعمل ايس كريم المانجا، طعمه بصراحه ولا اجمل ولا احلى من كده. هنعمله النهارده بمانجايه واحده، هنعمل اكبر كميه من ايس كريم المانجا. يلا بينا نشوف الفيديو. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش تدعموني باللايك والاشتراك. اول حاجه هنا معايا منجايه كبيره كده زي ما انتم شايفين، ومعايا كمان كانت منجايه صغيره حطيتها في الفريزر عشان انا محتاجاها ان هي تكون جامده كده زي ما انتم شايفين. ولو مش متواجده عندكم برده مفيش مشكله. ومعايا كوبايه من الكريم جانتيه، حطيت 3/4 من الكريم جانتيه الخام البودر، وحطيت كمان عليها ربع كوبايه من الكريم البودر اللباني، ونص كوبايه من السكر. المقادير يا جماعه بسيطه وسهله، موجوده عندنا في كل بيت. ده موسم المانجا، متهيألي مفيش حد ما بيجيبش مانجا خالص. باكبر كميه هنعملها النهارده بالمانجايه اللي انتوا شايفينها دي. انا جبت النوعيه دي كمان لان حسيت كمان اللون بتاعها بيبقى حلو جدا من جوه. بصراحه المانجايه كان طعمها بصراحه كان في حته تانية خالص، ولونها زي ما انتوا شايفين كده. طبعا مانجايه مخلبظه كده، طبعا يعني من خلبظتها وقعت زي ما انتوا شايفين على الترابيزه. وبعد كده بقى ببتدي اقطعها زي ما انتوا شايفين كده شرايح صغيره، علشان كده كده انا هعملها في الخلاط بتاعنا. او لو عندك محضره الطعام مفيش اي مشكله. المهم ان انا عاوزها عصير، هحط عليها المنجايه التانية المتلجه، وهحط نص كوبايه السكر، ونضربهم حلو في الخلاط بتاعنا او في الكابه اللي احنا بنستخدمها بتاعتنا. المقادير والطريقه بسيطه جدا، هتطلعي اكبر كميه ايس كريم تبسطي بيها ولادك. بجد عايزه اقول لك منقول في حته تانية خالص، وطعمه بجد حكايه. حطيتهم على بعض كده زي ما احنا قلنا، وحطيت نص كوبايه السكر، وحطيت مفيش ربع كوبايه من الميه، عشان انا عايزه المانجا بتاعتنا تبقى فريش صافي خالص. هنا بقى هحط كوبايه الكريم جانتي زي ما احنا متفقين. حطيت عليها معلقتين من اللبن البودر، وهحط كمان كوبايه من 3/4 كوبايه من اللبن بتاعنا. هضربهم مع بعض حلو كده، اذا كان عجان عندك او اذا كان مضرب سلك زي ما انتم شايفين. الكريمه بتاعتنا بعد ما ضربناها هنحط عليها كمان العصير بتاع المانجا بتاعنا. بسيطة جدا طريقة هتطلعي أحلى كمية آيس كريم مانجا. بس بجد بنقول في حتة تانية خالص، غير بقى البودر وغير اللي معمول بالحليب مكثف. بجد طعمه بجد في حتة تانية خالص. طبعا اللون هنا طبعا جميل جدا، بس احنا حابين ان احنا طبعا ان كمان نغمقه شوية. كان عندي جيل مانجا، حطيت كمان معلقتين عشان يديله طعم حلو. احنا في الوصفة دي كلها يعتبر حطينا نص كوباية السكر بس، اللي هي اتحطت مع عصير المانجا. حطماش اي سكر تاني. كريم جانتيه ما حطيناش فيه سكر. حطينا دلوقتي معلقتين الجيل المانجا، وكمان عايزه اديله كمان لون. هنشوف لو عندك لون احمر اوكي، ما عندكيش برضو ما فيش اي مشكله، ممكن نستغنى عن اللون الاحمر اللي احنا هنحطه مفيش مشكله. المهم ان احنا هنطلع ايس كريم المانجا النهارده منقول في حته تانية خالص، نبسط ولادنا وهنتحدى بطعمه المحلات. عايزه اقول لك بجد حكايه. حطيتهم في قالب الكيك كده زي ما انتم شايفين، عشان طبعا الواحد طبعا اللي كان هيكفي معايا المقدار زي ما انتم شايفين. عشان بعد كده هنغطيه بكيس استرتش وهندخله الفريزر ساعتين 3 بقى، وتطلعيه بجد هتدوقي احلى ايس كريم مملكه الحلويات فعلا، وتدعي لي وتقولي فعلا ايس كريم فعلا بجد على حق. زي ما انتم شايفين حضرنا البكرة الاسترتش، عشان لازم يتغطى يا جماعه لما يتحط في الفريزر. ما ينفعش ان انا اسيبه كده. لو عندك علبه محكمه بغطا برضو مفيش مشكله، حطيه فيها مفيش مشكله. طبعا انا عندي البايركس ام غطا، بس طبعا كنت مستخدماها في ايس كريم ابيض. زي ما انتم شايفين كده بقى. نشوف بقى الايس كريم بتاعنا بعد ما سيبناه ساعتين 3 في الفريزر وابتدينا ان احنا نطلعه. طبعا انا طلعته بتاع حوالي 5 دقايق بس بره، علشان اعرف ان انا طبعا اعمله بعصايه الدولسي او معلقه الدولسي زي ما انتم شايفين كده. وبرده حطيتها في ميه سخنه علشان تمشي معايا كده على طول زي ما انتم شايفين. الدولسي بتاعنا يا جماعه متهيألي بيتكلم عن نفسه، مش محتاج ان انا اتكلم. بجد منقول في حته تانية خالص. هتجربي الطريقه وتجربي المقادير، هتحسي فعلا ان انت طلعتي احلى ايس كريم مانجا واكبر كميه بمانجايه واحده. مفيش اي مشكله، هتحسي فعلا ان انت طلعت ايس كريم اتحديتي بيه احلى المحلات. هتبسطي ولادك، وفعلا هيقعد معاكي في الفريزر لفتره. بس بجد هتحسي فعلا طعم الايس كريم بتاع البيت مختلف جدا عن الايس كريم بتاع الشارع. هنا فعلا الايس كريم بجد كريمي وناعم، وطعمه بجد منقول في حته تاني خالص. السكر مظبوط، المانجا الفريش فيه بصراحة طعمها خطير جدا جدا جدا. هتجربي الطريقة وتجربي الوصفة وتقولي فعلا أحلى آيس كريم دقته من مملكة الحلويات. طب